هذه المكونات اللي أنا راح أحتاجها في الصوص، اللي هي علبة لبن زبادي، ملعقتين رانش، وملعقتين بلو تشيز. راح أحتاج طبعا جارليك باودر أو بودرة الثوم، ملعقة ماستر ديجون، وطبعا زيت زيتون. عشان نسوي الصوص راح نحتاج نحط لبن الزبادي، الرانش هنحط تقريبا ملعقة، والبلو تشيز راح نحط كمان نفس الكمية. صوص البلو تشيز راح نحط ملعقة ماستر ديجون، وتقدرون تستخدمون الماسترد العادي لو انتم حابين. رشة جارليك باودر، طبعا شوية ملح، وأخيرا زيت الزيتون. وطبعا الحين راح نحرك الصوص كله مع بعض ونخليه في الثلاجة. هذا القوام اللي أنا أحتاجه في الصوص. انتوا تقدروا تخففوه لو تبغوا بموية باردة، بس أنا أحبه كذا.